باريس مزيفة بمعالم باريس الحقيقية وتفاصيلها، بنيت لخداع الألمان وتشتيتهم وهدمت قبل أن يكتشف أمرها. فكانت انطلاقاً لاستراتيجية المدن المزيفة التي طورتها واستخدمتها فيما بعد أمريكا وكوريا الشمالية. فما هي قصة هذه المدينة؟ وما هي هذه الاستراتيجية التي خدعت بها كوريا الشمالية العالم ذات يوم؟ إليكم القصة، لكن لا تنسوا الاشتراك وتفعيل زر الجرس. متابعو ستيب فيديوغراف الأعزاء، إن كنتم من محبي الوثائقيات المطولة والمهتمين بمعرفة الأخبار على حقيقتها، ولأن من حقكم أن تعلموا ماذا يحدث وكيف وأين بالتفاصيل، نرشح لكم منصة متميزة تنقل لكم مجريات العالم لحظة بلحظة، وتسرد تفاصيل لم تروها أو تسمعوا بها من قبل. تابعوا كل ذلك وأكثر على قناة وثائقيات أخبار الآن. شبح باريس المزيف. كادت رحى الحرب العالمية الأولى تطحن الفرنسيين وتدك عاصمتهم الغالية على قلوبهم دكاً. لم تأخذ الألمان رحمة بطير أو بحجر، بل كانوا يقصفون كل من يتحرك بالمدينة وكل من يفكر بالوقوف في وجههم. أيام عصيبة مرت، وباتت الحرب على أبواب باريس التي أصبحت في مرمى النار الألمانية، بل ذاقت تلك النيران، حيث تم قصفها في 30 من أغسطس 1914 بإلقاء 4 قنابل ألمانية. ورغم أن الخسائر كانت طفيفة، إلا أنها أصابت قلوب أهل المدينة الناعمة الذين خافوا من أن تقوى الضربات وتزيد حدتها، وهو ما حدث بالفعل. ألمانيا تصب غضبها على باريس. على مداخل باريس نشر الجيش الألماني مدفعاً أسماه باريس جان، المدفع الضخم القادر على إطلاق قذائف بوزن 234 رطلاً، ويصل مداه حتى 75 ميلاً، أي أنه يصل وسط المدينة، بل أبعد من ذلك. لقد كان الألمان يهددون بتدمير باريس كلها حقاً. لم يفكر الباريسيون في شيء كما فكروا في حماية آثار مدينتهم، فوضعوا أكواماً من أكياس الرمل على نوافذ الكاتدرائيات والمباني الأثرية ذات المكانة الدينية أو التاريخية، بينما استعان كثيرون بالشريط اللاصق لحماية زجاج النوافذ. وفي 15 من مارس 1915 بدأ الألمان يستخدمون مناطيد زيبلين لشن هجماتهم، واستمر الحال حتى عام 1917، عامان لم ترتح بهما المدينة ولم تهدأ، فتعبت وتعب أهلها. واستمر الحال من عام 1915 حتى عام 1917. بدأت باريس تتنافس الصعداء مع تغيير الحملات الألمانية وجهة ضرباتها نحو إنجلترا، حيث أغرقت ألمانيا لندن بوابل من القنابل، فقتلت خلالها مئات البريطانيين. ولأن مصائب قوم عند قوم فوائد، كان على قادة باريس في تلك الفترة التفكير في حل يحميهم ويحمي مدينتهم من العدو الحاقد، خاصة بعد الدمار الدموي الذي أصاب لندن في ذلك الوقت. لتلمع فكرة غريبة وعبقرية ببال المسؤولين الفرنسيين: باريس الشبح. قررت السلطات الفرنسية خداع الطيارين الألمان عن طريق بناء مدينة طبق الأصل من باريس، لكن موقعها سيكون بعيداً عن حدود المدينة الأصلية، كي يختلط الأمر على الطيارين الألمان فيلقوا بقنابلهم على المدينة الجديدة المزيفة بدل تدمير مدينتهم الغالية على قلوبهم باريس. وبدأ العمل عاجلاً بتطبيق الفكرة بالاستعانة بمخططين عسكريين من شركات خاصة. استنفر الجميع لتطبيق الخطة الجديدة، وكانت فكرة قابلة للتنفيذ حقاً آنذاك، فالقصف حينها لم يكن بالدقة التي هو عليها اليوم، والرادارات لم تكن مكتشفة بعد، بل كان الطيارون يعتمدون على أعينهم لتحديد أهدافهم، ولذلك حين يرون معالم باريسية سيقصفونها.
دون أن يميزوا بين الحقيقية منها والمزيفة. وكان موقع المدينة الوهمية قريباً جداً من باريس الحقيقية، لذلك سيقتنع الأعداء أنها الحقيقية، وستبقي باريس والباريسيين في أمان. اتفق المصممون على بناء مجسمات كبرى من البلاستيك والخشب والقماش بتصميمات قريبة جداً من الحقيقة كي تكون مقنعة للناظر إليها. أما الموقع فكان على نهر السين على بعد 24 كيلومتراً شمال باريس، تحديداً في بلدة ميزون لافايت. بنى العاملون على المشروع 3 أحياء مزيفة تحاكي أحياء باريس. الحي الأول في الشمال الشرقي من المدينة فيه محطة القطار، أما الحي الثاني ففي الشمال الغربي يحاكي صورة لوسط مدينة باريس بالآثار الشهيرة هناك، والثالث كان في الشرق لتنشأ فيه منطقة صناعية مزيفة. وكانت المعضلة في ابتداع أضواء تحاكي أضواء المدينة الأصلية، فتعاقد الخبراء مع المهندس الكهربائي الإيطالي فرديناند جاكوبوزي الذي صمم بالفعل نظاماً معقداً من الأضواء الملونة، واستطاع إعادة إنشاء تأثير التوهج الناعم للأضواء المنبعثة من خلف الستائر الثقيلة. كذلك ابتدع الإضاءة المتحركة المنبعثة من داخل القطار المتحرك وغيرها من التأثيرات التي أثبت من خلالها المهندس خبرته العالية، وكان مهندساً إيطالي الأصل، وهو نفسه المهندس الذي أوكلت إليه فيما بعد مهمة إضاءة برج إيفل والشانزليزيه. في النهاية كانت باريس المزيفة صورة طبق الأصل عن باريس العادية، بأضوائها وحركاتها وسكناتها، لقد أنجزت كما كان مخططاً لها فعلاً. المدينة المزيفة لم تستخدم. جهد كبير تكبده الباريسيون في إنشاء المدينة الشبح، لكنهم لم يستخدموها قط، فالحرب انتهت قبل نهاية المشروع، والطائرة الألمانية لن تعود لسماء المدينة. وهنا جاء القرار بتفكيك المدينة السرية، بل وإخفاء جميع المخططات والأمور المتعلقة بها، وأن تحفظ قصتها في سرية تامة. ولم يفصح أحد عن هذه المدينة لأعوام طويلة، لكنها في نفس الوقت كانت آنذاك مصدر فخر للحكومة الفرنسية على أنها إنجاز عظيم وخطة عبقرية حاولت فيها الدفاع عن عاصمتها وشعبها، رغم أن نهايتها كانت بأن تم تفكيكها كاملة. بقيت الخطة سرية والمدينة أيضاً حتى عام 1920، حيث ظهرت صور المدينة الشبح على صفحات مجلة أخبار لندن المصورة، تحديداً في تاريخ 6 من نوفمبر 1920، إذ نشرت المجلة صوراً أرشيفية وخرائط ومخططات تظهر للمرة الأولى المدينة المزيفة التي أرادت السلطات الفرنسية حماية عاصمتها بها، واستخدامها درعاً للتصدي للضربات الألمانية. ومنذ ذلك الوقت انتشرت فكرة المدن المزيفة، وقد تكررت أكثر من مرة في التاريخ، حيث استخدم الأمريكيون هذه الاستراتيجية في الحرب العالمية الثانية، إذ بنوا مدناً وهمية فوق الأماكن الاستراتيجية لحمايتها والتغطية عليها. كذلك تعرف قرية كي جونغ دونج التي روجت لها كوريا الشمالية على أنها واجهة صناعية وموطن 200 أسرة من أثرياء كوريا، إلا أنها حقيقة لم تكن سوى قرية مزيفة فارغة ومجرد دعاية حكومية لا أكثر. فهل تعرف مدناً مزيفة أخرى أنشأتها حكومات لتوجيه أنظار الأعداء نحوها؟